اليوم جئتكم باختراع جديد وهو صناعة جهاز بوربنك سهل ومضمون 100% لشحن هواتفكم النقالة والعادية. كما تنظرون معنا فهذه قاطعة، وهذا شاحن الهواتف في السيارات وهو غني عن التعريف، وهذه بطارية 9 فولت. السيارات لدينا قطب موجب وقطب سالب. سنلحب السلك الأحمر في القطب الموجب والسلك الأسود في القطب السالب، وذلك عن مرور هذه القاطعة. تابعوا. لاحظتم في هذه الطريقة فعالة للشحن،
وكذلك الذين لا يتوفرون على بطارية كهذه، هناك يستعمل هذه البطاريات للهواتف كما ترون، فكذلك جيدة، أو يستعمل بطارية الليثيوم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.